السلام عليكم متابعي الكرام على قناة الشاشة تي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. يسعدني مجددا أن ألتقي بكم في هذا العاجل. شاطئ البحر بالحسيمة يلفظ جثة ضحية للهجرة السرية. أفادت بعض المصادر المحلية أن أمواج البحر لفظت صبيحة هذا اليوم الجمعة 15 من أكتوبر 2021 بشاطئ المدينة الحسيمة القريب من خليج بوسكور جثة شاب عشريني. وذكرت هذه المصادر أن الشاب ينحدر من مدينة الدار البيضاء، مضيفة بأنه تم نقل جثته صباح اليوم إلى مستودع الأموات بمستشفى محمد الخامس بالحسيمة بأمر من النيابة العامة. وأوضحت نفس المصادر أن الهالك حديث الغرق، ولم تتعرض جثته لأي تحلل ولا تحمل آثار تعنيف، مرجحة أن يكون من ضحايا الهجرة السرية. إنا لله وإنا إليه راجعون.